سنين شي تكافز ديالنا الغاية نخميت غدعنا تغنزوش البديل يحترموا يعني يليق بنا ويحترموا أدميتنا نحس بلينا شي نديو ذا ماذا البديلة الحمد لله يوسد هو عارض وباش تسلم باللي عارض نوافق خصم مرة وذي سبور الرجعة أنه مار الحضور الكريم ذا نروح نستفدن الأرقام ديالنا وضرب على الإخوان قوسين دراغاس دراني واستفدن شعب نتمنى الشيء الذي الناس نعالج المشكل إن شاء الله. هذه النقطة بالنسبة ماني غاخذ المشكل وهو المشكل ديال الترحيل. نحن مع فكرة الترحيل نقبريت مارينا ولكن غاخ تخوفات ما بعد الترحيل دينا ديال الحوايج خص يقدم هذا هو تبديخ بعد من يتروج دي السوق يتروج دي السوق باللي العبد الضعيف كيوم يسوالن يستفد 16 محل الشيء اللي كان كتب راينا انه وانس يكون زرنا حملت ورا الارقام اللي عارض تنتم زوالت ويستنين والسيد نزيزي باب الرحمه حمل السن الكلفه المشروع مش حغنخص دي عمليه البناء مش حازيد غتلقى ذي مده الانجاز خمني قام مده الانجاز قاو تجبو ديك سيدو ما سوق لي دور غيغزا او شاتو يا دي 3 سنين اللي 4 سنين تعقب ديك هذو يا غشرينو يخصها تيري مده معقوله ومضمونه ومحدوده لان الشيء كفى نحر 5 سنين شي كيضر عذرانيه شفايا انا اذا ما السيد العامل شي قاعد استقامه تامه الممثل صاحب جلاله على الاقليم الكلام الناس يعني كلام مسؤول ماشي الناس محمد الخعاب خمني كلام مسؤول يعني قانوني تيسوى راك يخسر قانون لان نتيجه الممثل القانون خلي اقليم ما لا يخسر يكسي غيغزعني الشين اهلا ومرحبا مع العلم انه ذي التحفظات مغاط غيغزعني ولكن كاع البساطه المحلات ملي قاعد تجهرات يا ربعه ماشي ما سيجل ديري ولا طريق تصبان وهيسي مروض وميوشي مروض كنيو غاكنيو دينين ما يسير نمرو خدامش كسرت اللي ودري تيري شاس كاع دويته ما يدير ذا وجا شويه قام لقى شي سي خاضعه ينظري سي نابعه يوني غاد جا عايشين ماشي ما زيجن وني غاد جا 5 يخسر السلمان وجه ما ليسي خمشي جن ما ليسي الجيج ولكن الكتازيع اقش شويه غاري دوينه. شكرا. الترحيل غا عريض ذو الاشكال اللي غنقرن ذو غنناقش المشاكل الجانبيه يبوذا يمكن هذا الجن دار واحد مدير نيقود هذا خلقت المشاكل من الافضل وسط طريق شهر سهم ذكينا سلفي كرنون زرع كرنون ما القرار وينتي ما بوذا فنيسير جماعتنا خاص نفكر ترحيلا نواديها ما لا ما مشغالك ما نخضع ما نطفى الشروط ما نيرى منوها ذوى الجوهر يعني الموضوع عندنا ذوى ونشعبوا تساؤلاتنا في شرح حوايج نظريه يمكن واخصكم نشغل. شكرا الاخوان. النقطة الثانية زوارو طريقة الرحيل تيصدمها. والنقطة الثانية ضرورية مهمة قبل الرحيل خصنا نسيور وين في القرآن من ديسي وقع وين وديسي يستافدن وديسي يستافدن قياب 108 او ما ينوزي ذي البقعة نديها ما يمكنش قاش مرين كان الناس نحصيوذا نديها اقش دينا دينا مرين شمس زياده قادينيش 50 60 ناقصه يعني مرين كان جمع مارس ليش ما عندك زياده زقنا غيتينا 4 كذا غاد نساقها 250 مرين كان زياده لان دينا شحال 200 وزوزين دي هنا 100 مشقاقه قطاز عبوس قد يصير 100 حبه قطاز تنين صافي بلوكي من هكذا عرب من هكذا بريميراج ما كسو كلش ما يعزمش لازم تيسيتي يعزمونا خصنا نغديني المحلات مره كسين ما مش جندني كلشي ديك سي يجي مره لانه نوجبوا الملك وجبوا سخيتنا قد شعر رضوان جمعت 6 المحلات هو يعني تحت حوا مش شي نسبه يعني مره مخير ديني ديك سي يجيش هنا خليت الزرن مساكين كينا كشي 2 مرات كسي 2
دايسن 5 متر شنو يجي تكسي دايس 5 متر كيف يعني القسمه تني الا لا اخوش كلشي غاشناين دايسن 2 متر زيد 2 متر شحال نقال 5 متر ما راه نروح نوصل قلايه غادي نسقى 5 متر كيف فيك ومنو دي شان 7 قد لغايه ما تقدم وتقال وي يرحمونا شو تكون ديت فواريز ويزم ما دي بديني شد يسوين تفوشني قام راه تقدر بني الصباح تقدر نرباش قوا ديت الفحل المشتدون زار تدخل مال تفوشت رحمو وازما غديت نشي اثنين النقط خاصنا نركز طريقه الرحل نمرو ني داغوش نقودو حبوط نزغدي النمرو ني داغوش نو ماينو قنعاني غادي تغطى طامبون الجمعيه هو طامبون السولو تتقعوا دي نيت ولي تنديش مونا هنيك يعني خطا فادح طامبون الجمعيه دايس الحضور الاستدعاء صافي وديني رادي نحقق من تقاق ثوره كنت تبغوا دايس والو الشيء مش تسلم الاخوان نهار من حق في سوبر مارشي مشينا غير رخصه خمسانين ومشيتي 520 بلاصه خمني لقى 520 بلاصه وتجيبوا لقى 520 نيودان باش تقسم الغلطه لان غادي نتصل نيودان السوبر مارشي غاسنا نتصل المحلات حاقص ندير وكراس نطاس نفكا ندير وقت النير باش اسنوش لكل ذي حق حقه نفكا انه اسنق الكوطه وني غادجا 6 اسنوش 3 وني غادجا 5 اسنوش 2 اموين كاع شان هو دغا 520 قال محل سوبر مارشي ديال 874 باش تسلم الحقيقه الامور اوانس يزدوا ابوز روح نغاسر 125 محل مرة تروح لي اخي نهار قاعد دير غوابوز اللي انت 602 يدير المحلات يعني وقع لي السباق اللي مين غني اولا ما راح تحت حظ جبار ثاني واحد تنفعيج نحاج ثانيا نقطه ويسنايل غنغديني وذا تمارس ندير التجاره تمارس قديني تو يهرج اللي ما شتني في صفا انت وايكسير وني راهي قارس قشديني خير من بعد نخزام نفرض داك القايم هي كنيومين تكلفن ويتكلفن ويزيد تكلفن نعزول السن ثانيا لا الخزام ويزيد تكلفن مرة تفوض ماك القايد نتفوض ماك العامل ياك الباشا نخزان الشيء هي كنا مسؤولين اول مبادئ يوخ إنا مخير فينا وقت والو ما يمي كل ما تيش ماس نوعود قاذين من ضمن غاس دي منايا هي والو نقطة صافي مزران كوري الجن منو يزمع زمع لي يا اخي بنات زمع لي يا اخي تشبا زمع لي كوينه اي حاجه ديت ولكن خمني تغيس البنان وذي قابو خاصها 8 دينو ذا يعني تحتاج نحاش مؤقته باش نيري واضحين وهذه سيتيري بو اللي بسدي مناويه تفهموا يا اخواني الميساج مش من قصد خصنا مع ذيني شنو اشكال نغني يمكن كنا واد السين مشاع هذا مثيري غتسلم قال الجمعيه ديال الجن نشيطه ديال الحي وقبير نشد اسم المهزله اذا ملي غادي النمره ديالنا انسردت الفعل السكينه وتوالا حكينا مشوتي حاقا نشرح سوا مزران وميدي الغراض كان ديك يخيو ناش الملكنا وشينا خشي الخاص خوش بيغسلو ميني خص مازيغت يعني اتفهم مليح قد بدا يقدر شي غلط غاون كاع تفاش واخا الارقام قاشوز ما لاحظت قبل محلين ديال الرقم بدون الرخصه يتسموني الوجوه خلني غاش قلت ندير خلني غاش الارقام الباس ديال واه لا الرخصه تيري قبل غاخ الرخصه ملي قا الرخصه ملي قا كلفه المشروع الثمن شحال كلفه المده الانجاز ولا الرخصه اش ملي قيمه سيد العامل قيمه ساعه القيد ني كاع اي مسؤول ديال الاقليم خمش عيني تخص 500 اشي هذيك تشاي منا اسيدي مريك شنو واش كنا فيك لا ولا قفها اسيدي تبارك الله اللهم يسير يوالي تكيدي باش تسبر غير التجار صحيح شينا كتابة دونك ذيني يتم ذيني مخسنيني ذيني ضمانات قانونية مادام ذيني كتابة ذيني ضمانات قانونية فوالا غنغيش النقطة نغني السي محمد يا ربي فينا هي
إنش سيدي مراكشينا غير الرخصة وها بوذا البناني تسيدين شي نعزو غير الرخصة اخذ جوك. الله يجازيك بخير صافي ني ذي النواه تقريبا حاليا. أنا طبعا لبانا غير المطالب النقد لقينا كيخ الاتفاقيه وشينا على يقين انه سيد العامل بدا يتمثل القانون ديال الاقليم، ما يمكنش غادي تهرب زي المسؤوليه يعني. مرات الثاني شان تغيسو وجدات سوق نموذجي كيخيق الاتفاقيه. الشقيم مطمئن ولا كيخيق الاتفاقيه وكيديع شريعه. قايم مطمئن لان قاض لدوله المؤسسات تحترم مواطنيها، ما يمكنش غادي تصير غادي الحجار غيغزايا بالنواه. ذا كسبت ديال بانو ملي غادي كاع عشان يجلس اللباس اللي بدون لباس اخي السيكود عشان تيقول زي حد ماشي تحترم القانون فوق الجميع. فماذا الاخوان؟ اذا واضحه المساله. بالنسبه يعني الاتفاقيه اللي خصها تقل لقينا كاين مثلا مده الانجاز هذا سن 7 شهرين هذا سنه مثلا مشينا للسيد الاتفاقيه خمني غتعدو شهرين ما راه غتوسي مشى خذ بنان البناني في المحله في النخ. صباح الفكره يا الاخوان. ما شاء الله وثق مره من القاده والميساج قاعد يوضغ المسؤولين مره ماشي ضعفاء ذي ثماثه وانت تعبوش الحاجه تعجيزيه. تصور خوشك الاخ رضوان من داخلنا ناش مالوخ مننا البناني فين تشك تعطي انا وياه انا نسهريت كلشي حتى ما انا ويخ شيخ ابنا انا حرب بناني ولكن عارف كيفيا يوم يتخصم قهوه ديش الحل بسيط وتجو كني غيسيكدن انت السلطه السمر غادي غاصل حق تلف قانوني تقوم شان تخاك نهاش غادوش البديل فوقينا غاستحد ماشي غادي مشى البديل القبرين والدليل على ذلك انه القبرين نعم يوقع القرعه وحمار يذنخ نلقى القرعه اذا وهذا واش راني جناح اخي تزايد اشيري لقى كنو تقمك شوط ديال الجارات كنو غنضيحوا لي سوبر مارشي او اخوانو يا اخي ولكن نزول احسن كارما غادي ياغو مشاني لا رحم والدين واخا تزايد هذه الجن ني غاسيني لو قد شعري وهذه بعد ديري النش اتحذو مسل كارثه هي قد هو خاص شعري بعد تو يدير شراني قد يمكن تيتيو يلقى سوق يظني اذا خصها نستخدم العقل اني حكماء الاخوان وذينا تدخل الصناعه هي بعض الشيء نهار يحرمنا مره نستخدم مره تواري خدم من الغلا زعما يجوا يسمونا ياخذ قداي الصباح فينا خميس نتخزر مره نتخزر تجينا مني كان دي السوق من الغلا من خسرانين خسر عدد بيت الغلا اخر مزوار فمن الغلا كنيو كجمعيه اتعتمد بخليس تهاكتيت قيود اللي قديم غنكافس خويا ما بقاكش يوزرس هو غالكل يشدور تبدل تولي شحال راس تاع السرعه تصغ السرعه تضيع السرعه بنادم يفهم ديال الجوع يفهم مودي الشوط الحكا الشوط اعتمد من غير اللي يستني تاكليت اللائحه تاكليت فهمني ولا شنو خصك كبو غالقين قد كيلقاو نظام الموظف شقا غير الثقه ديال الجمعيه غير الثقه ديالو فهمني ولا قبل ما ندوسو نصدقاو كنيو وطايح يحبك القيد ما يلحق القيد كل قدر الموظف قيدك الخدمه تمس قد يصبر 9 سنين يولي يسكر هو فهمني ولا شي ناس الجمعيه مثل المارق ما كاينش شنويا ولكن الجمعيه خصها تدافع خيوذا نسي قديم وشكرا مره ونقيم خاص يطبق ولكن يتعزز الصبر رخولش باش هذيك الصخر حمراء خفيه تيوشفاو الشمرين قربين فوز اقاقاهم بدا يديروا 6 سلام في مره قد تينش مره ونيق جد اللائحه اللي غاقدي السوق يتمارس ديالي واخا يجيبوا ديال اللائحه سوبر مارشي قدي القيضان خاص نطبق هذا الوعد اللي مشى سيد القيد مفهوم الاخوان ان شاء الله الى مفهوم زار وقوع عامي وقع لي 16 حاجه هذا الرد اللائحه شمرار ولا مارشان الشي المره دي وذان ياك ديني في الدار تعيش ندير صابعه تعيش ندير صابعه واش الشي انا كنت في السلطه يعني بانها غبيه بس وين تك قد تستاني لا العادات زي 186 وكذا وقد تستلمي عندنا قد تمشي 400 و 500 وهذا السين هذا سكن هذا شي يغني لك شي يجني تصبن يجني تفشتي يجني تفرستيها السلطه قد تستنوي خير تسلمي تقدر مع الناس ما كاينش شي نبغي ندير البلاد يبانو شي القوانين ولا ما نتريحش ديالنا سريد شاله الزايه سريد شاله زي الاخوان مره توافق والدليل على موافقتنا على سوق عارض انه نروح بكثره القرعه
الشيء قالوا الزناح قا 5 سنين شي نظر خلق البديلة، ولكن قد يسعى علامة استفهام. نزل المغلاح، نزل الأرقام انتوالى ديبار، نزل كلفة المشروع، مدة الإنجاز، شروط تعجيزية، مالت تعجيزية ديك عشان يجزاو ما دايرين قاش كمية التعدوى يتجاب. قا شروط بديهية سهلة. من غتخسرش تسخني تخاشتني نكبس. والله حماس غتجيب بيه نص ب 70 دورو. هذه حابي توصل النمروات، هذه نسبيا، هذه ديرها غا سيد العامل اللي أي مسؤول اللي يقلب قشرو تشا أنا غواني غوا. هذا يديرها غا، هذا يناقش شحال غتختصم ديال السوق. يمكن ما يصفقوا شويه تجيب شويه الحماس، ولكن الصغر معقرنا والله يتبين لنا نزل بديله نزل نيشان صحيح. اقسم بالله الا بخيا هذا ينخيز ديال حديث تاع بدينيا، ولكن ثنين المشاكل روح جاي مروض ثاني ليش حازي غير قبل ما والو حق لا حوالي قول انت واش نحاش تبقرات قد اثنين الحوايج ليش حازي تغير قال تكلين مروض ديال ما روح تري كتابي ماشي شافوه وخرج عطيت كتابة قاسيوس مالهم ودي النوني بذلك نمشي لهذا الاخوه رفضوا تشمل باش الضوء الاخضر مش نجمر الحضور في الشام غا الصباح نتكلبايه المنظمه الديمقراطيه للشغل سيوداني ديوسين دماره يجين الحضور مسكت سيده العامين قاسوا بس العامين الشيء قال قبل انا عارف ولكن قال انا مره كذا يجين للائحه قبل نص الشروط يشناني زي غير حنا عارف اثنين الشروط لكن غياري شحال غنخلص لكن غياري يجيني اتفاقيه الشيء سيدي الرخصه تاع شواني غا 10 انا حنقيم ديني الدنيا هانيه ولكن بدي خصنا في جمال الزين مشينا الاخوان نمشي لهذا الاخوان نمشي وغادي نسيب كل الحي وغادي نبغوا الترهيب رجال الاخوان تيمشى شوف تيمشى دي السوق كني وتحط راسهم التجاره وني غادي تجي السلعه ديالهم اللي تنجي تنمضي سبحان الله ما يرجع التجاره مشينا قال ديك السلطان كيس الحيوه نمشي نخلص اليوم كنيوز اليومين نفشل مشينا الضوء الاخضر لازم نسيو الله يخليكم عمي بس لو ما نقبلوا الفكره يا ترفع نفوس باللي الشينوات ريح عارض حماكينا في النمروات ناقش حاسيت غير نقام المشروع لمده الانجاز خلينا نحو